السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي يكون على واحد الحاجة اللي مهمة بزاف وكتحط في لي زيكزام اللي هي البروفيلونيون. كيفاش كنديسينو البروفيلونيون ياك؟ عندنا هنايا واحد البارسيل كنا درنا ليها لوفي ديالها بلون كوتي ديالها. خدينا من دوك لي كوت اللي هما شتينا بهاد لي بوان اللي كحلين، خدينا منهم واحد 6 ديال لي بوان. خدينا منهم واحد 6 ديال لي بوان اللي هنا بيناتهم، وخدينا وديتيرمينا لي كوت ديالهم بيان سور ياك. وبغينا لهاد البلاصي هذا بغينا نرسمو ليه البروفيلونمون ديالو، بحال حنايا كنشوفو هكا في اون بلون. لا حنايا مابقاش بغينا نشوفوه في اون بلون، بغينا نوليو كنشوفوه مقطع عرضي كيف ما كنقولو، فهمتي؟ واحد الفيو اللي هي فيرتيكال هكا مقسومه بحال هادي دابا. انا بغيت نشقها هكا، بغيت نولي كنطلع للداخل من هاد الجهه، فهمتي؟ حيت شقيت انا هاد الحيطه هكا بغيت نولي كنطلع عليها هكا. كيفاش دير؟ واش طالع نازل كدا، فهمتي؟ انت لاقا من هاد لي كوت اللي عندي انا كيفاش شنو كندير؟ هاد البروفيلونمون ممكن نرسمو في اي ورقه بغيت، فهمتي؟ انا درت هنايا اكاد، ممكن نرسمو في A3 ممكن نرسمو في A0، يعني اللي بغيت انا وخاطري ياك، ماشي مشكل. انا اختاريت نرسمو هنايا في اكاد ياك. اول حاجه خصهم يكونوا عندي لي كوت، خصهم يكونوا عندي لي ديستونس ما بين بوان و بوان، فهمتي؟ وهنايا اشنو عندي؟ عندي 1 2 3 4 5 6 ديال لي بروفيل، وما هادو حتى هنايا. بالنسبه للناس اللي غادي يقول لك اودي راه طراسيتي نتاع هادو مازال كاع ما حسبتي، طراسيت انا هادو مازال كاع ما حسب، حيت بغيت نستغل شويه ديال اللون. حيت ممكن يجي هذاك راه يجي هادي قد هكا وهذا ما كاينش، ممكن هادي تجي قد هكا والاخرى تكون كبر منها وغادي هكا. انا بغيت نستغل شويه ديال اللون، فهمتي؟ الحوايج اللي كيكونوا ضروريين في البروفيلونمون هو هاد الكازي هادو، وكيتزادوا شي وحدين اخرين، فهمتي؟ كيتزادوا شي وحدين اخرين. حنا اكتفينا غير بهادو، فهمتي؟ والبروفيل سمحوا لي اجي و البلون دو كومباريزون ياك. البلون دو كومباريزون اول حاجه فاش كنبغي نديسينيو كنحط انا الورقه بيضاء قدامي وكنبغي نديسينيو ورسمت هادشي كله. اشنو كنمشي كنعرف اشنو هو بعدا البلون دو كومباريزون ديالي. البلون دو كومباريزون كنمشي كنشوف لي كوت ياك، كنمشي كنشوف لي كوت كنشوف شنو هي اصغر كوت عندي. هنايا قلنا 54 53 55 هي 450 17 ياك. ديما كنشوف اقل كوت كنقص منها شويه، ما نقولش لك انا كنقص منها متر ولا 2 ولا 3 ولا 10 ولا 20، نقص منها شويه 2 3 4 ماشي مشكل، فهمتي؟ انا غادي نقص منها حتى 5، فهمتي؟ كيف ما كان مكتوب هنايا اللي هي 445 ياك. 445 هي اللي غادي ندير انا كبلون دو كومباريزون. شتي هذا خط الفوقاني اللي كحل هو اللي كيعني لا كوت 445 ياك. بحال قلتي رجعي لاش كنرجع، فهمتي؟ الحاجه الثانيه اشنو كنمشي كندير؟ كنمشي كنعبر من هنا من الراس تاع الورقه بالسنتيم. شحال كيكون عندي؟ انا عبرت لقيت هنايا 57 سنتيم من هنايا هكا ياك، لقيت 57 سنتيم. وكنمشي عاوتاني من البلون دو كومباريزون حتى الراس تاع الورقه وكنحسب لقيت 37 سنتيم. هاني شتي درت لك الفليش اللي طالعين الفوق هذوك اللي غاديين في الجبال هكا ياك. لقيت انا هذا قياسات هنايا، ولكن واحد الحاجه، كيفاش غادي نرسم؟ كيفاش غادي نمثل هاد لي كوط هذا؟ واش بغيت نبقى غير كنشير مثلا ندير وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، وكاين اللي كيقول لك اودي راه هادي 450 وهادي 400 مثلا 449 هاد الشيء ماشي لوجيك. بيان سور عندك الحق، ما يمكنش هاد الشيء يتجسينا غير هكا اعتباطيا. ماشي الحاجه اللي ما كنحتكمو لي شي. هاد الحاجه كيف ما كنعرفو الروبير ديالنا كيف داير هكا. الناس اللي كيخدمو فوتوكاد وداكشي كتلقى هادي اكس وهادي ايكغيك، دونك هذا هو الروبير ديالنا حتى هنايا. ها هو الروبير ديالنا، يعني فاش كنكون غادي لهاد الجهه راه كيكونوا عندي كنكون خدام في لي زيكس، فاش كنكون خدام في هاد الشيء كنكون خدام في لي زيكرا ياك. ولكن قبل ما انني نديسين هاد الشيء خصني نكون عارف اشنو كيتكتب بعدا هنايا ونكون عاقل عليه، ماشي نمشي
حتى الامتحان بدا هكذا. اول حاجه كنكتب هي نيميرو دو بروفيل. نيميرو دو بروفيل شحال عندي انا من بوان هنايا، دونك شحال عندي من بروفيل هنايا، عندي 1 2 3 4 5 6 ياك بغيت نكتب مع كل خط، مع كل خط كيكون بروفيل، مع كل خط كتكون بوان. فهمتي؟ هكا واحد الخط الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه السادسه. انا ما دايرهمش هادو غادا الشيء يعني يكون في عليكم ما دايرهمش انا غادا الشيء حتى هو باش نستغل الوقت. ياك ديستونس بارسيال، ديستونس بارسيال بحال قلتي ما بين بوان شحال كتكون؟ ما بين هادي وهادي كاينه 7، ما بين هادي وهادي كاينه 12، ما بين هادي وهادي كاينه 14. هادي هي ديستونس بارسيال، يعني ما بين هادي البوان شحال كاينه، ما بين هادي وهادي شحال كاينه، ما بين هادي وهادي شحال كاينه، وما الى ذلك. فهمتي؟ ديستونس كوميولي تيقول لك اودي انا موجود هنا ياك، يعني شحال ديستونس كوميولي؟ هي هادي بلس هادي بلس هادي. انا قلت لا ديستونس تاع هنا هي هاد 7، لا ديستونس تاع هنا هي هادي بلس هادي، لا ديستونس تاع هنا هي هادي بلس 12 بلس 5 تاع هنا، لا ديستونس حتى الاخر هي مجموع هاد لي ديستونس كاملين. فهمتي؟ دونك في ديستونس كوميولي ملي كيقال مجموع هو اللي كاين هنايا. فهمتيني؟ وبالنسبه لاكوط تي ان هي لاكوط اللي فينا هي هادي ياك، هما هاد لي كوط هادو هما اللي بيتحطو هنايا، هاد لي كوط تي ان هما اللي بيتحطو هنايا. بالنسبه للكوط بروجي هي لاكوط اللي كتعطانا حنايا، حتى من بعد ملي نساليو الديسا وداكشي غادي نشوفو شنو كوط نعطيو حنايا. ممكن نعطيوها على شكل كوط وحده، ممكن نعطيو بوان هكا بوان هكا باش تشكل لينا بونط ولا رون. فهمتي؟ وممكن تم غادي مثلا ها هي هكا بونط شويه طلع شويه وهذا هكا. فهمتي؟ حنا بغينا نعرفو غير البرانسيب باش اي حاجه جاتنا نعرفو كيفاش نخدمو بها. والديكليفيتي راهي ما بين البروفيل والبروفيل اشنو كاين، واش بونط ولا رون ولا بالي. هادي هي الديكليفيتي، هادشي علاش كتلعب واش ما بين البروفيل والبروفيل واش كاينه بونط رون بالي صافي. فهمتي؟ حيت حنايا ما درناش دوك الاخرين تيكون فيهم بالنسبه لي غوت وداكشي كيكون فيهم باش بارابول باش كدا داكشي. المهم خلينا حنايا في هادشي. دونك قلنا كيفاش انا نرسمو في الغوبار في سميتو في محور اكس كذلك في محور ايكغيك ياك. خصني نعرف كيفاش انا نرسم. واخا عندي انا لي بوان ديالي، عندي لي ديستونس، عندي هاد القياس، يعني خصني نشوف كيفاش نرسم. واخا اول حاجه خصني ندير خصني نجمع هاد لي ديستونس. اذا هاد لي ديستونس هما اللي بغيت نمشي بهم هكا، حيت من لو بوان 1 لو بوان 6 كاينه واحد لا ديستونس هاهي غادي هكا جات حتى لو بوان 6 ياك. انا غادي نجيب لهم الكوميلي ديالهم، غادي ندير لهم الكوميلي ديالهم 7 بلس 12 هي 19 بلس 5 هي 24 بلس 2 هي 32 هي 46 46 في الكوميلي ياك. غادي نمشيو غادي نعمر هادي ما بين الواحد والجوج. شحال هي لا ديستونس؟ 7 7 ما بين الجوج والثلاثة شحال عندي؟ 12 ياك. ما بين الثلاثة والربعة عندي 5. ما بين الربعة والخمسة كاينة 8. بعدا قبل ما ننسى هذا البروفيل والمور راه كيبغي تزوق شوية في الأرقام، ما تكونش غير كتكتب غير عاجي وعشوائي. ما بين 5 و 6 كاينة 14 ياك. دابا بغينا نعمرو ديستونس كوميلي ياك ما بين الواحد والجوج. ما كاينش جوج ديال الديستونس، حيت الديستونس كوميلي كتدار اما ما بين جوج ديال لي ديستونس اللي فوق، جوج ديال لي ديستونس اللي فوق، ما كاينش نديرها ما بين وحده. دونك هادي بغينا ننزلها عادي، دونك هادي 7 ياك. ولكن الديستونس كوميلي هنايا اش غتكون عندي؟ هي هادي بلس هادي. شتي اي خانه بغيت نعمرها بغيت نتم جايب الجمع حتى الفوق منها وبغيت نحط المجموع. مثلا انا بغيت نعمر هادي، اش بغيت ندير؟ هادي بلس هادي هي شحال؟ هي 19 ياك. بغيت نعمر هاد الخانه في كوميلي 7 زائد 12 هي 19 زائد 5 هي 24 ياك. عاوتاني بغيت نعمر انا هنايا 24
زائد 8 هي 32 هنايا قلنا كيكون الطوطال كله دونك هنايا تقول عندي 46 ياك مزيان اشو عمر معايا هذا الشيء بهذه الطريقه هذه سهل جدا كنعاود نكررها ان هذا الخطوط هذو ما بين البروفيل والبروفيل راه ماشي على الشيء غادي نوريك كيفاش تحسبهم فهمتي انا غير درت باش نستغل الوقت كنقول هاد الخيار هادي شي 3 مرات حيت راه كاين دوك الناس اللي دغيا ويقول لك اودي انت ما عرفتش هادشي على الشيء ولي ديستانس مخالفين راه هادشي ماشي على الشيء انا حطيته عمدا ماشي على الشيء فهمتي بغيت نستغلو ولكن غادي نوريك انا القاعده باش تحسب حيت ممكن يخرج لك هذا نيت هذا نيت ممكن هذا يخرج لك سهل منه ممكن يخرج هذا حتى لهنا ممكن يخرج هذا شويه والاخر حتى للخير على حساب فهمتي دونك نرجعو للكود ديالنا اللي كنت كنكتبوهم باينين فهمتي مثلا هذه البوان الاولى شحال فيها 453 ها هي 400 نحاول نكتبها المهم خصها تكتب مايله نحاول نكتبها مايله 453.10 حتى بالنسبه لهنايا 455 فاصلة 98 المهم بغيت تكملوهم هكا بغيت تجريوهم هكا بغيت تكتبوهم ياك بغيت تكتبو بحال هاد الشكل هادو تبدا تجيبها اذا جا البروفيل 1 بروفيل 2 بروفيل 3 بروفيل 4 بروفيل 5 وبروفيل 6 ياك بالنسبه للكود بروجي على حساب ما غاديش نعمر عليك انا بغينا نشوفو واش بغينا نديرو وحده حيت الا بغينا نديرو وحده هاد ولا ما بغيت نمسحو ياك بتكون كود وحده فهمتي بتكون كود وحده مثلا نشوفو شي وحده اللي كتجي فوق نديرو مثلا 454 هي لا كود بروجي اللي بغينا بتكون وحده دايزه منهم كاملين حنا دابا نشوفو هذاك الشيء والتكليفيتي غادي نشوفو كود بروجي ما بين هذيك وهذيك شحال غتكون كلشي بالي حيت خدينا كود بروجي وحده كلشي بيكون بالي واخا قلنا كيفاش الحساب ديال لي زيكس وديال لي زيكر غادي نشوفو كيفاش الحساب اذا هادشي عندي لي كود ديالي عندي الحساب عندي كلشي اشنو كندير كنشد لا صون ديال لي ديستانس اللي هو 46 لا وكنبدا نقسم على اعداد مثلا ديال 46 مقسمه على 90 عطاتني 51 نورمالمون هاد 57 هادي خصني نتفوت عليها بشي 3 سنتيم اللي قال مثلا 55 54 ماشي مشكل فهمتي حتى 51 راه مزيانه دونك على 90 نحاول ندير 90 فهمتي 1 على 90 هي لي الشد ديال لي زيكس ديال لي زيكراي نفس الحاجه اشنو تناخذ اكبر كود عندي هنايا اشنو هي اكبر كود هنايا ها هي 57 ها هي 457.55 كنمشي كنقصها انت باش تفهم بدا تجيك لي زيكس خصني تبدا اشنو كنمشي كندير لاصون ديال لي جيستونس ياك كنبدا كنقسم على واحد العدد ياك هاد الشيء هذا اش خصو يعطيني خصو يعطيني واحد العدد اللي هو صغر فهمتي صغر من هاد 57 يعني اما يعطيني 56 55 51 خص ضروري يشد لي واحد شويه هنايا واحد شويه حيت الجبدو لاصقه مع الورقه ما تيجيش زوين فهمتي حيت مازال هنايا بغيت نرسم واحد البروفيل الا جيت لاصقتو مع الورقه قلت له ما رسموش ولا كنتفلى على راسي ماشي يجي داكشي زوين فهمتي نفس الحاجه هنايا اشنو كنمشي كندير اكبر كود ياك موان بلان دو كومباريزون ياك هادشي بالنسبه لي سيكري موان بلان دو كومباريزون اللي هو هنايا اختاريتو 4 4 5 ياك
اللي هي 12 ياك 12 سنتيم ما بين هاد البوان العاليه وهنايا ياك. وانا عندي 57 غادي نقسم مثلا نقسم على 20 مثلا 60 بلا بزاف شحال قلنا 12 غادي نقيدها باش 12 فاصلة 55 12.55 نقسمها على 100 مثلا 12 بزاف 12.55 نقسمها على 60 20 مزيانة ماشي 12.50 نقسمها على 50 25 هكاك مزيان هكاك مزيان. غادي نديرو لي الشير هنايا هو 50 نديرو لي الشير هنايا هو 50 فهمتي هو 50 كيفاش درنا شدينا الباطري كبيره نقصنا منها البلاصه الصغيره عطاتني واحد لا ديستونس ياك عطاتني واحد لا ديستونس ديك لا ديستونس بديت كنقص معاها على الاعداد 50 60 70 وكنشوف ديما كنكومبارا مع 37 ما خصهاش تجيني 37 نيشان حيت الا جاتني 37 غتضرب البورطه ديالي تكون فوق خصني ديما نكون قليل فهمتي كنت البورطه ديالي 30 29 باش يبقى ديما هنا واحد لاسباس خاوي واخا نمشيو دابا سميتو نروبورتيو هاد لي بوان ديالنا ياك غادي نبداو بالبوان الاولى اشنو كنمشي كندير انا اشنو كنمشي كندير هاد لاكوت ساعه معايا دابا عرفتوني هاد لاكوت دائما وابدا ما دمت حيا وبغيت ترسم البروفيل والله طبق لي هاد المساله لوكوت اللي بغيتي تروبورتي كتنقص منها بلون دو كومباريزون كتعطي واحد القيمه ياك ها مثلا 453.10 ياك ناقص 4.5 ياك شوف ها هي 8.1 جا اش بغيت نمشي بغيت ندير ليها بغيت نقسمها على 50 اش بغات تعطيني 16 يعني 16 سنتيم فهمتي 16 سنتيم عرفت كيفاش غادي نروبورتيها ها كيفاش غادي نروبورتيها شحال هادي عندي انا البروفيل الاول ها 10 ياك ها 10 11 12 13 14 15 ها 16 ياك ها فين كاينه البوان الاولى عقل معايا انا ما غادي ندير دابا والو باش نلقى الايكال باش نرجع ليزيكس باش نوريك كيفاش كنحسبوا ليزيكس حتى هما باينه لا كاع ما نخلوهم هذا خير نديروهم هما الاولين اشنو قلت لك هاد السبعه هاد السبعه ياك 7 بغيت نقسمها على 90 ياك هذا اش بغيت 7 قسمها على 90 تعطيك 7 سنتيم ياك دونك ما بين البوان ما بين البروفيل الاول والبروفيل الثاني من هنايا غتكون عندي 7 سنتيم ها هي بغيت ندير هكا تقريبا كتجيني هنايا ياك بغيت نرسم هذا عاوتاني هكا فاش بغيت نرسم عاوتاني ديك 12 بغيت ندير 12 شوفوا عقل معايا الله يستعيك ما عنديش ناس فين نكتب رد معايا البال هكا فاش بغيت ندير 12 نقسمها شحال اللي شحال عندي هنايا 90 نقسمها على 90 شحال كتسوى ليا 13 منين بغيت نبدا ما غاديش نبدا من هنايا بغيت نبدا من البوان الاخرانيه اللي روبورتيت دونك بغيت نجي هنايا وبغيت ندير 13 سنتيم 10 ها هي فين جات 13 فهمتي دونك انا فين بيجيني هادشي بيجيني هكا بيجيني بحال هكا فهمتي كيفاش دونك غادي نمشيو دابا باش نروبورتيو لي بوان في سميتو في ليزيكريك اشنو قلنا في البوان الاولى هي جاتني هنايا البوان الثانيه اللي هي 455.98 ديما كنمشي كنقص منها بلون دو كومباريزون اللي هو 445 شحال كتسوى لي 10.98 ياك هذاك الشيء اللي كيتعطاني كنمشي كنقسمو على شي ياك هي 10.98 بغيت نقسمها على 50 فتعطيني 21 سنتيم نديرو كاع 22 ماجور 22 سنتيم غادي نجي لبلاص البروفيل الثاني غادي نحط من بعد 22
سنتيم 10 20 1 2. هنايا فين جاتنا البوان الثاني نفس الحاجة 450 فاصلة 17 موان 445 كتساوي 5.17 نقسموها على 20 اللي هو 50 هي 10 سنتيم. دونك هذا بيجيني فيه غير 10 ديال السنتيم. وديما نرجع لواحد اللوجيك هو ان البوان الكبيره ديما كتكون هي العاليه. يعني ماشي لوجيك ان تكون عندي مثلا 457 والكاع هي التحتانيه والكاع مثلا 450 والكاع هي الفوقانيه. ماشي منطق هذا ديال الخدمه. نمشيو عاوتاني للبوان الاخرى اللي هي البوان 4 457.55 موان 445 عطاتني 12.55 بغينا نقسمها على 50 عطاتني 25 سنتيم. 25 سنتيم بحال هكا. ها هي 10 20 1 2 3 4 5 ها هي البوان الاخرى. بسيطه كيتعاود كنروبو 452.33 موان عاوتاني البوان دو كومباريزون 7.33 مقسمة على 50 هي 14 سنتيم. 14 سنتيم ها هي 10 1 2 3 4 عافية. ياك حاجة البوان الأخرى 454.82 موان 445 مقسمة على 50 وتعطيني 20 سنتيم. 20 سنتيم اللي هي هنايا. ياك يعني الا جيت انا بغيت نرجع للديسان ديالي والبروفيل ديالي بغيت نكومباري بيناتهم. واش انا عندي مثلا هي الصغيره ياك جاتني هي التحتانيه ياك البوان الثالثه هي التحتانيه ما كاينش حاجه تحت منها دونك مزيان. هنا هي العاليه البوان 4 ياك البوان 4 هي العاليه. دونك حتى لهنايا راني خدام مزيان. بغيت ندير واحد ليزون بيناتهم بهذا الشكل باش يبان لي التيران كيف داير. ها شوف دونك انا التيران داير بحال هذا الشكل. الا بغيت نزيدها له هكا ماشي مشكل. الا بغيت نزيدها له هكا خطوط مقطعه ماشي مشكل. حتى هكا راه مقبول ماشي مشكل. فهمتي انا قلت لك بالنسبه لاكوت بروجي ممكن نختاروها مثلا هي 53 مثلا نختارو كود بروجي. هي نختارو كود بروجي هي 453 كمثال. بنا نكتبوها هنايا اش غادي نديرها نفس الحاجه اللي هي 453 موان 445 مقسمه على 50 عطيني 16 سنتيم. 16 سنتيم هكا فين ما بغيت. عندها 16 سنتيم 10 هنا ياك نمشي لعاود ثاني باش نبدا باش نرسم لين 5 على 16 ياك اللي بيناتهم. البروجي ديما كتكون بالاحمر. البروجي ديما كتكون بالاحمر ياك باش نشوفو في اين بلاصه كاين عندنا الديبلي في اين بلاصه كاين عندنا الرومبلي. دونك هنايا شنو هما البلايص اللي غادي يكون عندي فيهم الديبلي وشنو هما البلايص اللي غادي يكون عندي فيهم الرومبلي. انا هنايا طالع على سميتو الكود بروجي ديالي. يعني اش بغيت راه هنايا بغيت نديبلي ياك هنا اش بغيكون فيه الرومبلي هنا الديبلي هنا الرومبلي وهنايا الديبلي. فهمتي بهذه الطريقه كنكون رسمت البروفيل ديالي كسبت النقاط اللي فيه وسهل. يعني ما يديش مني ربع ساعه ثلث ساعه كاع الا درتو كنت ثقيل. اما راه هذه هي الفاصون ديالو راه بسيطه. بالنسبه للديكلينيزون كنرجع لاكود بروجي. هذا كود بروجي كيف عندي 6 واحد يعني كنت وحده
سيخدم عليها. دونك التكليفيتي ما تكون بالي، فهمتي؟ التكليفيتي ما تكون بالي. ولا كنت تخرج عندي هنايا هي شحال قلنا؟ هي 453. وبهذا كنكونوا سالينا الديسان ديال البروفيل. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.